هذه من اسهل واسرع الحرشات اللي كتوجد في رمشه عين، كتجي لذيذة بزاف كما كتشوفوا معايا، كتجي مقرمشه من برا ومن الداخل كتجي رطبه. تقدموها مع عسيله والزبده، كتجي يا سلام، كويس ديال اتاي ما تشبعوش منها. عندي هنايا 500 غرام ديال السميده، وغادي نضيف لها الملح على حسب الذوق. غادي نضيف كذلك معلقه صغيرة ديال العسل ونصف كاس ديال الزيت. غادي نبسس مزيان هاد السميده وكنحيد منها شوية باش غادي نسرح الحرشه ديالي. من بعد كندير كاس ونص ديال الماء وغادي نجمع الحرشه كما كتشوفوا معايا. والى جاتكم شوية مطلوقه غادي تخليوها ترتاح واحد 3 دقائق، وعلى هذا الشكل كترجع. من بعد كندير السميده اللي حيدت معاكم وغادي نسرح في الحرشه كما كتشوفوا معايا. كندير المقله تسخن وغادي ندير الحرشه طيب على جوج جهات على نار متوسطه، وتقدموها بالصحة والراحه. راه كتجي لذيذة بزاف، ما تشبعوش منها، سهلة في التحضير، كتحضر بسرعه.